ربما مسيرتك الكروية، احسن مقابله بالنسبة لك مع مولوديه وهران؟ كاين بزاف. اعطيني ثلاثة ولا اربعة سيدي، ماشي غير واحده. La première, c'est. تبقى في الذاكرة تاعك. La première, c'est la finale 96. 96. 96, la finale à la Coupe d'Algérie, c'était mon premier titre. J'avais تماك 21 ans. La deuxième, bon, deuxième, c'est les finales اللي ربحتهم. C'est les trois deux coupes arabes, plus la super coupe arabe. Donc, هادو مع مولودية وهران, c'est parce qu'on a marqué l'histoire. Et un joueur fait un passage dans un club, il ne marque pas l'histoire, pour moi, ما درت والو في ta carrière. Donc, الحمد لله, ماركينا اللي نجمنا نماركو، ماركينا التاريخ في مولودية وهران اللي قدرنا نماركوه في المرحلة ملي كنا لاعبين. يعطيك الصحه. والعكس، اسوء مقابله ربما تبقى في الذهن تاعك؟ انا اسوء مقابله c'est contre بليده نهار اللي تبليسيت، parce que كنت على ابواب الاحتراف، donc j'ai raté ma carrière professionnelle à cause de la blessure اللي ديتها. واسوء ذكرى c'est سقوط فريق مولوديه وهران في شلف مع مع اولمبي شلف. مع اولمبي شلف، هذه تبقى اسوء ذكرى، و à chaque fois نروح هذاك ال stade j'ai des pincements في le cœur اللي ما كون نصيب ما نلعبش كاع تماك. هادو مولاي، ربما الاندية اللي كان عندك اتصالات معها، نتكلم على خارج الوطن، انت كنت ربما عندك اتصالات مع اندية كثيرة في خارج الوطن، كنت تروح، ممكن تروح تحترف. شكون الاندية اللي كانت ربما شوف، عندك اتصال معها؟ هاد le sujet هضرت عليه بزاف بالك في الماضي، mais juste pour des rappels، انا النادي الاول اللي j'ai presque signé un pré-contrat, c'est Montpellier. Parce que الرئيس الراحل تاعهم Louis Nicollin جا عندي personnellement وهضر معايا باش نكون في الفريق، و malheureusement الامور ما مشاتش، وانا ما كانش على بالي. انا وليت من l'aéroport parce que كنت رايح باش نروح لمونبولي، كنت في l'équipe nationale، ما بغيتش نروح ونخلي الفريق الوطني. كان عندنا qualification تاع la Coupe d'Afrique، كان عندنا ماتش في عنابه، je voulais pas partir لمونبولي، قلت نكمل الماتش ونلحق. J'avais le billet, j'avais كل شيء، بقيت دارنا على خير من عنابه، كنت غادي ندير عنابه مارسي، في l'aéroport عاود وليت، ما بغيتش نعاود نولي لهاد الامور parce que y avait des managers اللي دخلوا après، وانا كنت صغير وما نعرفش. كان رئيس الراحل الله يرحمه قاسم بالامام هو كان ما en contact مع هاد les managers، après ça n'a pas marché و والمكتوب. وفيها خير الحمد لله، et je suis satisfait ال carrière اللي درتها. الحمد لله. Malgré que كملت ma carrière بكري، mais je suis satisfait. يعطيك الصحة. حدو مولاي، لو كان نسقسيك، احسن لاعب لعبت معاه في المسيرة الكروية تاعك؟ كاين بزاف، ولكن اعطيني واحد ولا زوج. هذه الزحف. كنت كي تلعب معاه ما يزعفوش الامر. كاين طاشي كاين. اعطيني زوج ولا ثلاثة سيدي، روح. وين بصح؟ في المولوديه، في لا، اللي لعبت معاه في البطولة الوطنية، اللي لعبت معاه سواء في المولوديه ولا في الاتحاد العاصمه، ولا اللي كنت تستمتع كي كنت تلعب معاه. Bon، في المولوديه y avait beaucoup de joueurs، كان عندنا ارمادا. مواهب. من ال gardien de but حتى le 20 ولا 22 joueur، donc y avait un groupe اللي من تشوف في ال banc de touche، عفوا، من تشوف ال banc de touche c'est ما تنجمش، tu peux pas، c'est y avait un banc de touche اللي دروك تدي به des titres. Bon, après, في l'équipe nationale, il y avait beaucoup de joueurs. Il y avait Tasfaout, il y avait Bilal. Bilal في l'équipe nationale ولا في l'USMA Dziri. Il y avait Achiou. زعما كاين بزاف لاعبين اللي في المولودية، on peut pas tous les citer parce que c'est grâce à eux اللي الواحد il a progressé ودار carrière في المولودية، parce que الناس ما بلاش، انا قعدت 10 ans في المولودية، 10 سنين، malgré j'avais des contacts, j'avais des يقولها غير الفم. يقولها غير الفم، 10 سنين direct. من بعد il était temps باش تخرج، parce que dans une carrière ما تنجمش تكمل كاع la carrière، donc j'étais obligé و ils m'ont obligé باش نخرج من ال club. Donc عاودت رحت l'USMA، j'ai fait تانيك des saisons parmi les meilleures saisons في ma carrière تانيك، malgré خرجت من المولوديه، رحت l'USMA، j'ai fait des saisons تانيك parmi les meilleures. عاودت وليت l'MCO pour. finir ma carrière، والحمد لله كملت la carrière تاعي في l'MCO. وعلى ذكر ربما اتحاد العاصمه، كانت عندك بدايه، ربما بداية صعبة في اتحاد العاصمه. Oui. وكان المدرب المرحوم نور الدين سعدي. نور الدين السعدي هو اللي دار فيك الثقة وهو اللي دفعك دائما باش وكان دائما يقول لهم بلي هذا c'est un très bon joueur في الوقت اللي كاع هو اللي جابني، هو اللي جابني. ولكن البداية كانت ربما بداية صعبه. الناس ما تعرفش. حد مولاي، اخطر مهاجم واجهته في المسيرة الكروية تاعك في البطولة الوطنيه، المهاجم اللي يكون تلعب معاه كان صعوبات كبيرة يدير لك. كان يسعد بورحلي كان. مهاجم كبير يسعد بورحلي. يسعد c'est parmi les meilleurs attaquants في البطولة الوطنيه. Bien sûr، يسعد. وما احترفش، غريبة كره القدم مولاي. Elle est pas logique، mais معليش. غير منطقيه. احنا ما تنساش العشريه السوداء اثرت علينا بزاف في المسيرة تاعنا en tant que لاعبين محليين. يعطيك الصحة مولاي، ربما شكون تعتبره احسن ناخب وطني؟ راك ت poser les questions تاع لا، امور ما سبحان الله، امور واضحه. Non, si on parle résultat في الفريق الوطني، parce que les résultats c'est des titres، parce que من تهضر résultat تهضر على كرمالي دا كاس افريقيا. وتهضر على بالماضي résultat. Donc un titre، mais après يبقوا كاين بزاف اللي فاتوا وداروا، خلاو البصمة تاعهم في الفريق الوطني. كاين plusieurs entraîneurs، je peux pas les citer، خلاو البصمة تاعهم، mais pour moi sur le plan par exemple titre ولا اللي داو des titres في الفريق، c'est كرمالي ربي يرحمه. ربي يرحمه. وسي جمال بالماضي، هما اللي. يعطيك الصحة مولاي، أحسن ذكرى في مسيرتك الكروية، meilleur souvenir؟ عندي بزاف les souvenirs. انا كنت كيما يقولوا je profite de ma carrière le maximum، تما chaque moment في ma carrière نبغي نعيشه. بصح لابد تكون كاينه احسن ذكرى، كل واحد عنده ذكرى ما يقدش ينساها avec le temps، لو كان يفوتوا عليها 30 عام ما ينساهاش. Meilleur souvenir بالنسبة لك انت، اعطيني واحد ولا زوج ولا ثلاثة سيدي، روح. نجم نعطيك حتى 20 souvenirs ماشي. Oui، انا في مسيرتي كنت قلت لك نعيش كاع les moments، نعيشهم à fond، donc que ce soit ملاح ماشي ملاح، j'étais plein dedans في la carrière، mais à chaque fois les meilleurs souvenirs c'est quand tu gagnes un truc، كيما في مسيرتي الرياضية ديت plusieurs titres في l'MCO، ديت championnat مع l'USMA، j'étais meilleur joueur في le mois de mars في عامي الاول في l'USMA، كنت parmi les 5 nommés في ال ballon d'or في تاع الهداف، buteur تاع l'équipe، donc هاد les كاع les bons souvenirs انا في ma carrière هادو هما pour moi، parce que c'est personnel. كي تخسر؟ Non، انا من bon واش دير؟ Je préfère ندخل للدار و en tant qu'entraîneur. كمدرب. من نخسر ماتش ندخل للدار ونحل l'ordinateur تاعي ونعاود نشوف الماتش. تعاود تشوفه. نعاود. Des fois décortiquer من جديد. Des fois 4 5 fois في la soirée. صح، تعاود تشوفها خمس مرات. Des fois ما نرقدش، oui. وانت تشوف الاخطاء اللي ارتكبتها. Ça m'arrive نقعد حتى 5 heures du matin وانا نشوف في les matchs. وتسجل وتسجل. Bien sûr، bien sûr. يعطيك الصحه.